والسلام عليكم. اذا تحياتي لكم اخواتي اخواتي المتابعين. تحياتي لكم اخواتي اخواتي، يعني اخوه اخوات والاخوات اخوات، كلشي راه قلوب. انا يعني داك الشيء كنشوف شي حوايج ماشي هما هادوك، هكا هكا، سمحي لي. لا، ماشي أنا راني مشكلة، ماشي واش هذا مشكل. فيديو ولا live؟ أنا هذا live، هذا. يعني داك الشيء كنشوف شي حوايج ماشي هما هادوك، هكا هكا، سمحي لي. لا، ماشي أنا راني مشكلة، ماشي واش هذا مشكل. فيديو ولا live؟ أنا هذا live هذا. بنتي مشات لها الكرامة ديالها ليا البكره، وحيت بنتي كنت انا واحد اخر غناخذ منه حقي، ولكن انتهى لها الاب ديالها، والاب ديالها انا متهمه وما عنديش على كلامي، واخا الموت تجيني. الفراش اللي كنجلس فيه المراة والزوج ديالها كتدخل بحال دابا انا حيت من بلاصتي ومشيت ندير فطور ولا شي حاجه، تتقول لي ماما جاني البرد، انا قلت انا وبابا هنا. ولكن داكشي منين عرفت البنت بان عندها فيها هذا الشيء، يعني لقيتها ماشي هي هذيك، صافي تما بقيت كنمشي للملاحظات ديالي. راه ملي كنخرج كيكون الوعاوع، واش فهمتي؟ وانا شفت شي حوايج ماشي هما هادوك. تصور انا كنوض من الفراش ديالي وكان البنت تجي الفراش ديالي تجلس فيه، كدير راسها زعما هي كتبغي باها وداك الشيء، كتجلس معاها هكايا. واش انا با نمشي ندخل بحال دابا انا حيت من بلاصتي ومشيت ندير فطور ولا شي حاجه، تتقول لي ماما جاني البرد، انا قلت انا وبابا هنا. والبنت شحال من مرة كنشوفها في الليل ما لابساش الحوايج، ناعسه في فراشها وما لابساش الحوايج، واش فهمتي؟ ناعسه في فراشها وما لابساش الحوايج، كتنعس الحوايج باش الله اعلم واش انا ملي كنكون ناعسه ولا هذا ما كتجي ساهله ولا ما فهمتش ولا. المهم البنت ما كتكونش لابسه الحوايج، يعني ديك اللباس اللي كيلبسو الانسان المحترم هكا في الحيطه، ولا شي حوايج ديال ان الواحد كيحشي يديه حتى للظهر التحتاني، شي حوايج كيحشي يديه في الفخاض حتى التالي، اولا شي حوايج كيحشي يديه هكا الصدر ويتفتف، اولا شي حوايج ديال ان الواحد كيحشي يديه حتى للظهر التحتاني، شي حوايج كيحشي يديه في الفخاض. وانما اللي دار فعله وتعدى عليها عندنا في قلب الدار اللي هو هو.